مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم. السلام علیکم. یا شیخ من انت؟ أنا محمد عوامر. یا شیخ کیف حالک؟ الحمد لله الحمد لله. حیاک اللہ حیاتا طیبہ جميعا إن شاء الله. وكذلك أنا أرجو دعاءك. حياك الله وعافاك. شكر الله لك. يا شيخ إني أريد أن أكلمك على مسائل. أنا فضل أحمد أهلا وسهلا. جزاك الله يا شيخ إني بعون الله تعالى أقرأ حواشيك وتعليقاتك وكتبك القيمة. جزاك الله خيرا. مثل تعليقات على المصنف لابن أبي شيبة وأثر الحديث الشريف وغير ذلك. جزاك الله خيرا. الآن إني أبشرك أولا بالحادثتين العظيمتين، هل تسمعهما يا شيخ؟ لا تفضلوا تفضلوا تفضلوا. هاتان الحادثتان العظيمتان نعم. إحداهما وقعت في السندھ وثانيتهما في الپنجاب من مناطق باكستان. التي حدثت بالسندھ هو أنها قد وقعت المباحلة بدخول النار بين السني محمد پناہ والوهابي محمد هارون على المسائل المختلفة بين السنية والوهابية أي غير المقلدين والديابنة، ككونه عليه السلام حاضرا وناظرا وعالما بجميع الكائنات والاستمداد وغيرها. فاحترق الوهابي وحفظ السني بوسيلة النبي صلى الله عليه وسلم، والتي حدثت بالپنجاب هو أنه قد وقعت المباحلة كتلك يوم العاشوراء من هذه السنة بين السني محمد فراز اسمه والرافضي اسمه شاهد علي، فأنجى الله تعالى سنيا، فكذلك أعان الله تعالى أهل السنة فيهما. وقد زرت محمد سرفراز أمس بعون الله عز وجل، وهو رجل دهقاني ليس له علم من الدين وغير ذلك، ولكن فيه إيمان. ما شاء الله. يا شيخ هل أبشرت بهاتين الواقعتين؟ حتى الكلمة الأخيرة ما فهمتها. نعم. الكلمة الأخيرة ما فهمتها. الواقعة التي حدثت بالپنجاب نعم نعم هو أنه قد وقعت المباحلة كتلك أي كما وقعت في السند نعم يوم العاشوراء من هذه السنة نعم بين السني والرافضي نعم نعم على المسائل التي اختلفت فيها يختلف فيها بين السنيين والرافضيين. نعم نعم. فأنزل الله تعالى السنية، فكذلك أعان الله تعالى أهل السنة فيهما. وقد زرت هذا الرجل محمد فراز السني الذي باهل رجل ليس بعالم ولكن مؤمن الحمد لله.
حلب شرطة حلال. نعم. جزاك الله كل خير. جزاك الله كل خير. يا شيخ إني أسألك الآن مسألة ما تقول في حق من قال لو فرض في زمنه صلى الله تعالى عليه وسلم بل لو حدث بعده صلى الله تعالى عليه وسلم نبي جديد لم يخل ذلك بخاتمته فهمت؟ نعم. وكذلك في حق من قال إن هذه الساعة في العلم ثبتت للشيطان وملك الموت بالنسخ وأي نسخ قطعي في ساعة علم رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم حتى ترد به النصوص جميعا ويثبت الشرك. فهمت؟ والله الحقيقة ما فهمت. إن كان عندكم شك تكتبون هذه الأسئلة على هذا الرقم الهاتف الذي نتكلم عليه وأنا أجيبكم عليه إن شاء الله. إني أرسلك رسالة. نعم. إني أرسلك رسالة إن شاء الله تعالى. جزاك الله كل خير. جزاك الله كل خير. آمين آمين. نسمع منكم البشارات دائما. إني أرجو أنك كما تحقق الخطب كذلك تجيبني إن شاء الله تعالى بتحقيق واف كامل. أسأل الله فيك. جزاكم الله. وإني أنتم تدرسون في أي مدرسة في أي جامعة؟ يا شيخ إني قد تربيت عند ولي كامل إن شاء الله تعالى وقد قرأت في مدرسة من بلاد باكستان والعون من الله تعالى وليس لي تحصيل كامل من مدرسة من مدارسها ولكن عون من الله تعالى بوسيلة ولي الله تعالى وهو آمين آمين آمين. جزاكم الله خيرا. حياك الله أسعدك الله وأولادك في الدارين. آمين يا رب. آمين. جزاك الله كل خير وشكرا جزيلا. السلام عليكم ورحمة الله. وعليكم السلام ورحمة الله. ساتھیو سبسکرائب شیئر اور لائک ضرور کیجیے گا. جزاک اللہ خیر.